Mon frère، سيري الله يسقم سعدك المرا، سيري الله يحفظك ليا. ناري ناري ناري، mon frère ليا الحويوه. خطبته فرحان حيت مرتو وجدت ليه الطبلة ديال الفطور. السلام عليكم الخوت، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كاملكم بخير وعلى خير. مرحبا بكم عاوتاني في فيديو جديد. المهم قبل ما نبداو، خليو معكم شي like، خليو معكم شي abonné، فعلوا معكم هذاك الجرس، وبالرجوله الخوت شوية ديال التفاعل، خليو لي التعليق الزوينة ديالكم. يلا نبداو. واحد ذاك القمر كان في الطاكسي، جات وحده ركبت حداه، دارت هكا، غوتات، خرجت، قالت له كيفاش تركب ناس بحال هادو؟ هادو ناس عايشين معانا. لا حول ولا قوة إلا بالله. هادو الناس عايشين معانا. احد الاطر في المستشفيات الصحيه، طفل القمر حيدوا الانف ديالو ودار له واحد التوب كيدار باش كيبقى يعني شي شوية بما فاش جاي حيدوا له بالمقص ديال الحجبان اللي كيزولو. فاش حيدوا له من تما هو يعقرو في نيفو، مسكين الطفل باقي صغير، تألم، ناض بدا يعني كيبكي. طفل صغير ما خصناش نديرو عقلنا فيه، يعني خصك تمشي معاه باللينه بشويه، بحال اللي كنشوفوا بعض الاطباء، راه ماشي كلشي خايب، او لا بعض الممرضين. مشى يحيدها له، فاش ناض بكى، هو يصرفقو. السيبات شي ما تيمركش، هذا خاصو الحبس، هذا الله يتا خاصو الحبس، هذا طبيب هذا ما يمكنش. لا عليك، واش هذا انسان؟ لا حول ولا قوة. والله واش هذا انسان؟ كاينه شابه من اطفال القمر كيجيو كيسلموا على الناس كلهم، ما كيسلموش عليها هي. كتسمع برا انهم كيقولوا عليها غوله جنيه. والله هاد الناس هادو راه عايشين معنا في 2025. واش اصاحبي لهاد الدرجة هادي الانسان ما كاينش في قلبه الرحمه؟ هادوك الناس نقصيوهم، نحيدوهم، ما نخليهمش يعيشوا معنا في الكره الارضية ولا شنو؟ لا حول ولا قوة الا بالله. خويا، هادشي اللي كيقولوا، اللي قالوا الوزيره، ملي جات الوزيرة كيقولوا لها 80 درهم، هاد 80 درهم ما كايناش. 80 درهم ديالاش؟ كيقول خصك دير 80 درهم. للصندوق. 6000 ريال دابا. الصندوق. اه، خلصتو 6000 ريال. دابا. يعني الا خلصتي ب 6000 ريال، شحال طيح عليك انت الكيلو؟ طيح عليا ب 300 ريال، من هنا غادي ب 300. هاد الناس شحال كيبيعوه؟ الناس كيبيعوه ب 5 دراهم، كيفاش تشرح للناس هاد القضية؟ هادشي ما كاينش، هادشي ما كاينش عندنا، هادشي ما كاينش. هاد الرسالة ديالك بغيتي توصلها للوزير؟ هاد الناس هادو بغاو يشردونا. هاد الناس هادو ولينا فما كنمشيو كنديو الحوت، كيقول لك والحوت ب 100 ريال وانتم خلصتوا ب 300 ريال هنايا. هادشي خرجوا عليه الشناقه وخرجوا عليه، هادشي راه بزاف هادشي. دابا انا شفت واحد الفيديو ديال الوزيرة مشات لهذاك السوق ديال السمك اللي كاين في كازا، وجابت واحد الدورة في هذاك السوق وكتسول هذوك الناس اللي كيبيعوا ويشريو تما في هذاك ال marché ديال الحوت. ايوا جات عند واحد خينا، قالت ليه شحال هذا الصندوق ديال الحوت؟ ويقول لها 200 درهم. قالت ليه بزاف 200 درهم، وقال لها راه الحوت كيجي غالي وكذا وكذا. مازال كاع ما تفوتت الوزيرة من حداه، واحد خينا كان تما سمعوا بهذيك الهضرة ويقول ليه انا بغيت هذاك الصندوق، انا هذاك الصندوق بغيتو ب 200 درهم. هذاك منين سمع 200 درهم صافي ما بقى عارف ما يقول، تصدم السيد، صافي قال بحال قلتي شدو حي، قال لي اعطيني دابا هذاك الصندوق نعطيك 200 درهم دابا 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 تشدها. الاخر من شاف راسو تزير قال لي لا لا، ما بغيتش نبيع، ما بغيتش نبيع، ما بيعوش. قال لي كتفلاو على الوزيره، وراه شي الوزيرة كتسمع ما تسوقات ما والو، دارت هكا وزادت وما خلاتهم طايفين بيناتهم. هذوك الشناقه تيطلعوا السوق على بنادم اصاحبي. هذا الصندوق بغيت نبيعو ب 200 درهم، ملي قال ليه السيد نعطيك 200 درهم ما بغاش يبيع ليه. غتمشي تفوت هذيك الوزيرة دابا يقول فيها 400 درهم هذاك الصندوق. يا عليكم العار وطالبه منكم السماحه، واللي يرد العار يخرج فيه، ولا سمح اللي كان حيله وسبابه فرقني انا وجارتي خيره. انا فين ما درت في هاد رمضان، انا بابي القنوات ديالنا كنلقى هاد بوطازوت، كندور هنا لقى بوطازوت، ندور لهاد الاذاعة نلقى بوطازوت، ندور لهاد الاذاعة نلقى بوطازوت. واصاحبي ما كاينش شي فيلم، ما كاينش شي مسلسل، ما كاينش شي سيتكوم ما مثلاش فيها يا خويا. كل عام كل عام كل عام. عزانا وعزاكم واحد، تكي لي داك الخير. رقيه، اش كديري؟ اش كديري رقيه؟ بسم الله. رقيه، لا لا، رقيه. واش كاين شي مرة كتذبح الحواله؟ من اول مرة كنشوف مرة كتذبح الحواله، انا كنعرف غير الرجالة هما اللي كيذبحوا الحواله. هادشي زعما عادي هادشي. الصحراوي قلت غنسقسي حداكم وشنو ما كان الجواب ديالو غن partager معاكم. اذا عطاوك 30 مليون شنو غتعمل بها؟ أشري بيها الزبدة وفرق على بنادم باش ما يبقاش قاصح، قلبه قاصح، يرطب شوية. برافو. هذا message للناس اللي قلبهم قاصح. تكون خدامه ولا جالسة في الدار، بما انك هضرتي ان الام ديالك كانت ربت بيت انا صراحة وعطاتكم الوقت. انا زعما الفكرة ديالي شخصيا انني نبغي نفضل المراة تجلس في الدار احسن ما تخدم، حيت نهار دابا المراة ولات ضرورة هي حتى هي تخدم. ماشي كاين دابا كتلقى شي وحده خارجه تخدم ماشي حيت باغا، ولكن مبزع عليها قبل الظروف في العيش. شكون هو دابا؟ ما عرفتو كاع شكون هو. اليوم ما بقاش سهلة باش ما نكذبوش. كنلقى ان من الام المراة ما كتكون في الدار كتكون هذيك الركيزة في الدار، وكتعطي واحد المجتمع زوين، وكتعطي واحد تربيه الاولاد غزاله وشي حاجة. لا الصراحة الا جيت تشوف راه عنده الحق، راه المكان الطبيعي ديال المراة هو الدار. الا كان الراجل ميسور بخير الحمد لله خدام عنده salaire زوين، من الاحسن اخويا تقعد في دارها تقابل الراجل وتقابل ولادها. يبارك فيك اختي. اخبارك البروش هذيك واش ديتها في درباتنا؟ واش ديتها في درباتنا؟ تريشه اللي ما تنساهاش عمرها كله. كان عندها الزهر. صبري ورا العشاء غنمشيو بحالنا. العشاء غادي كتفنها واش بعتي بكا مع راسك. زيدي اللي بغات تبكي مثلا يلاه نمشيو لدارنا ونبكي مع راسك. وسعيدة واش فيك الجوع؟ ياك انت اللي قلتي هذا رزق والو. وصبري نشوف شي مسلسل عاوتاني هذا رمضان واللي عينو غادي نمشيو بحالنا. مالكي؟ شبه بزاف اصاحبي، بزاف هادشي بزاف. راه بزاف اصاحبي، تكيسوا علينا تكيسوا علينا. هادشي اللي كديروا راه حشومه، هادشي راه ما كيبغي لا الله ولا العبد. كاع اللي كتشوفوا كيدير بحال هاد الحالة هادي عرفوا راه كابر في الجوع، وحق الله العظيم. كاع اللي كتشوفوا كيبين هذاك الطابله ديالو وتيفتخر بهذاك الشيء اللي عنده، عرفوا راه كابر في الجوع. الناس اللي كابرين في الخير، الناس ولاد الخير وكابرين في الخير، ما يديروش بحال هكا، والله ما يديروا بحال هكا بالله. هو سمعت قالوا لي راه كاين شي فيروس جديد دابا كيجربوا على هادشي ديال الكلاب الضالة. مزيان، الله يخليك اختي. لا الا بغيناك تخلعي. لا ماشي الملابس، حاشا لا. الا خلعتي انت الملابس فين غندخلوا هاد الفونتاز؟ راكي عارفه دابا مع الفيروس كاين احتمال ينتقل من الكلب الى الخروف. ايه، واي واحد لامس الخروف، وانت تعرفي الناس لما بتقلب الخروف في العيد راه يلمسون اي حاجة في الخروف. انا خالي راه العام اللي فات دار échographie thorax للخروف قبل ما ينذبح. ولما ذبحوا وجد فيه ملح في المصرانه الزايدة، لان بعض الكسابه الله يهديهم يعملون تشيبس للخروف، يعطون تشيبس. ما انتم ما تعطوش تشيبس للخروف؟ لا احنا نعطي تشيبس للخروف. الله يعطيك العافية انت كمان، الله يعطيك العافية. تحية للسي باسو. المغرب كيعرف يطيب الطاجين، لا المراة ولا الراجل. الا عطيت الدري صغير قول لي طيب لا طاجين طيبوا لك. شوفوا بدون ما تكذبوا عليا s'il te plaît، واش ولادكم vous avez un problème معاهم بالنسبة للصيام؟ انا قلت لك انا بنتي ما بغاتش، قالت لي انا hors de question انني ندير هاد الشيء نصوم في l'école. شوفوا بنتي elle a 13 ans بالضبط، بنتي عايشه برا المغرب، نتوما عارفين هاد الشيء. قالت لك انا je peux pas mentir، انا ما غنديروش في l'école، mes copines ما كيديروا حتى واحد، انا ما غاديش نديرو. شوفوا بدون ما تكذبوا عليا s'il te plaît، واش ولادكم vous avez un problème معاهم؟ ايوا شتي التربية الزنقاويه هذه هي النتيجة ديالها. تلقى دابا الام ديالها محال كتصوم، هادي دابا اللي كتهضر محال كتصوم. كون بنتك شافتك كنتي كتصومي ومتقيه الله وشاده طريق الله، وراه بنتك غتبعك. مرحب مرحب يا هلا، اهلا اهلا، كيف الحال؟ تغربت وليت سغنا والذهب ونقصا إصاين أعطي صبرا تبتل أجرا والله يرانا ويصنع لا في دفر زلة والسير وحلا بالأن رمضان يسمع لا بالأن رمضان يجي. ضرتني ودني انا، ضرتني ودنيا.